السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. بعد أن ينقضي الصيف تخلو الشطآن من المصطافين الذين يعود كل منهم إلى مدينته أو البلد الذي أتى منها. لا يشكل الشاطئ المحاذي لمصب نهر ملوية بين السعيدية ورأس الماء استثناء. يغادر المصطافون وتطوى الخيام ولا يبقى أثر للشمسيات، ثم يعود المكان إلى الصيادين المحليين وإلى المتنزهين القلائل الذين يأتون من المناطق المجاورة. ولذلك استغرب رشيد بوشواربي الذي يعمل صيادا وجود كرسي متحرك على مسلك غير معبد يفضي إلى مصب نهر ملوية. وضع القفة التي يحمل فيها زاد يومه وما قد يحتاج إليه من بعض الأدوات البسيطة، ووقف ينظر إلى الكرسي المتحرك الذي ترك وسط المسلك. ألقى بنظره في المحيط ولكنه لم ير أحدا، وقد ظن أن أحدهم تخلص بتلك الطريقة من ذلك الكرسي المتحرك. ولكن الوشاح الذي كان معلقا على مسنده أوحى إليه بأن الكرسي المهجور يعود إلى امرأة أو فتاة. ثم إن الحالة التي عليها الكرسي تشي بأنه استعمل إلى وقت قريب قد لا يكون تعدى الساعة على أبعد تقدير. الوقت يقترب من الضحى. عاد يمسح المكان بنظره، لم يظهر له أحد، ولكنه انتبه فجأة إلى آثار خطت على المسلك. كانت آثار كفين وخطان افترض أنهما لساقين تسحبان. لا تمضي تلك الآثار أبعد من 5 أو 6 أمتار، ثم تغادر المسلك الترابي إلى الجانب الأيسر المكسو بغطاء نباتي قصير. ترك رشيد قفته بجانب ذلك الكرسي المتحرك وحاول أن يقتفي الآثار التي ما لبثت أن اختفت في المساحة المكسوة بالشجيرات. مشى عدة أمتار وهو ينظر في كل الاتجاهات، ولكنه لم يرصد أحدا. حاول أن يرهف السمع عله يرصد خشخشة، ولكن أصوات النوارس التي تحلق فوق المكان كانت تشوش عليه. عادت الشكوك تساوره، قد يكون أحدهم جاء بالكرسي وألقى به هناك ليتخلص منه، ولكن الآثار التي رسمت على المسلك الترابي تحيره. ثم في لحظة من لحظاته تلك انتابه خوف قلما أحس بمثله. تساءل: هل يكون أحدهم ارتكب جريمة وجاء إلى جوار مصب نهر ملوية ليتخلص من الكرسي؟ مضى به خياله أبعد، إذ صار يظن أن تلك الآثار التي رسمت على المسلك قد تكون ضمن خطط المجرم الذي يحاول بذلك تضليل المحققين. يتساءل رشيد بوشواربي ذو 35 عاما عما ينبغي القيام به. يحس بعرق بارد ينساب متبعا عموده الفقري. هل يعود ليبلغ الدرك بما اكتشفه؟ هل يواصل طريقه إلى الشاطئ ليعد قاربه الصغير لجولة صيد يأمل أن يعود منها بصيد وفير؟ عاد إلى حيث الكرسي المتحرك، حمل قفته وقرر أن يواصل طريقه إلى الشاطئ، حتى إذا ما اطمأن إلى أن الصيادين الذين يساعدونه سيتولون أمر إعداد الشباك وتحضير القارب لرحلة الزوال، عاد إلى مخفر الدرك وأبلغ بما رأى. كان ذلك قراره. انطلق وقد خلف وراءه ذلك الكرسي المتحرك اللغز، ولكنه قبل أن يبلغ الشاطئ لمح وسط الغطاء النباتي المتناثر كومات ثوبا بلون داكن تتخلله بقع حمراء. كان ذلك الشيء ملتصقا بشجيرة قصيرة. بلا تردد قرر أن يحيد عن المسلك الذي كان يسير فيه ويمضي صوب ذلك الشيء. كان على بعد 100 متر أو دون ذلك بقليل. كلما اقترب كانت الصورة تتضح أكثر. الذي رآه لم يكن ثوبا فقط بل إنسانا. سرع خطوة، ولما وصل اكتشف فتاة ملقاة على الأرض. كانت في حالة عياء شديد. دنا منها، ولما أيقن أنها لا زالت حية
مد يده إلى قفته وأخرج قنينة ماء، رفع رأسها وسقاها، كانت عطشة وعلى شفا فقدان الوعي. شربت على دفعات، ولعلها ارتوت لما فتحت عينيها. نظرت إليه دون أن تحمل ملامحها تعبيرا ما. نظر إلى ساقيها فلاحظ الهزال الذي يسمهما. لم يعد لديه من شك، هي صاحبة الكرسي المتحرك. سألها إن كانت بخير، وقد جعلها تسند ظهرها إلى الشجيرة. اكتفت بنظرة خلت من كل تعبير، ثم لاحظ أنها تتحاشى النظر إليه مطولا. سألها إن كانت تريد طعاما، ولما لم ترد وقد خالها خجلت، أخرج من قفته قطعة خبز حشاها سمك سردين مقلي، ناولها الكسرى. نظرت إليه من جديد، وللمرة الأولى لمح في عينيها بريقا لم يهتد إلى تأويله، ثم ابتسمت، أمسكت الكسرى ومضت بها إلى فمها، ثم ناولها من جديد قنينة الماء. ولما انتهت من الأكل سألها إن كانت هي من تركت كرسيها المتحرك على المسلك، أم أن أحدا قادها إلى هناك وتخلى عنها. أجابت بأنها هي من تركت الكرسي هناك، إذ لم يعد ساعداها يقويان على تحريك العجلتين. قالتها وخفضت بصرها تنظر إلى الأرض المزروعة حصى ونباتات صغيرة تشبه الطحالب. فكر رشيد في العودة إلى حيث ترك الكرسي ليأتي به. لم يكن يحتاج إلى استئذانها في ذلك، فهو يعلم أن المهمة التي يمليها عليه ضميره لن تكون سهلة، ولكن عليه أن يقوم بها. أشار إلى قفته وقال إنه سيعود بعد قليل. لم ترد الشابة بشيء، فانطلق هو دون ما انتظار. بعد ربع ساعة ظهر مقبلا، وقد حمل على كتفه ذاك الكرسي. لما وضعه أمامها وكان يغالب أنفاسه، سألها إن كانت تريد الذهاب معه إلى الشاطئ. ابتسمت، ولعله رأى للمرة الأولى في عينيها ما أوله فرحا. نصب الكرسي وحملها على ذراعيه. اعتراه إحساس غريب، وهو يحس يديها تلتفان حول عنقه. ثم وضعها على الكرسي. كانت وجنتاه قد احمرتا. قال لها إنه يدعوها إلى الشاطئ، وأبلغها بأنه صياد. حمل قفته بيد وراح يدفع الكرسي بيد، عائدا إلى المسلك الترابي. في تلك اللحظة فقط سألها عن اسمها. قالت إنها حورية. ابتسم وقال لها بصوته الذي تغلب عليه الخشونة إنه اسم أعجبه. لم يرها وهي تبتسم وتنظر إلى الأفق مستشرفة البحر. ولكن كل الذي حدث لم يجعل رشيد ينفذ إلى قلب لغز تلك الفتاة التي لم يكن ينقصها الجمال. وقد ظن البحار أنها من عائلة محترمة. استشف ذلك من طريقة حديثها وأيضا من ملبسها. قادها عبر المسلك المطرب إلى الشاطئ. صاحت الفتاة: ها هو البحر، ها قد وصلت إليه. لم يكن رشيد بوشواربي يتوقع منها ردة فعلها تلك. جاءت الصرخة بينما كان يدفع بها كرسيها المتحرك في صمت. بالنسبة إليه كانت فسحة تأمل في هذه الحياة. بداخله فضول يعلم أنه لن يستطيع كتمانه إلى ما لا نهاية، فهو لن يعثر كل يوم وهو في الطريق إلى البحر على فتاة مثل هذه التي تجلس على هذا الكرسي المتحرك. لما أشرف على المكان الذي يتجمع فيه الصيادون، أحس بها تزداد غبطة وهي ترى القوارب الثلاثة التي كانت راسية على الرمل. كان رفاقه ينظرون إليه باستغراب وهو يقبل عليهم يدفع تلك الفتاة على كرسيها المتحرك. يعلم أن منهم من سيسخر منها، وأن منهم من سيستعجله للكشف عن القصة الكاملة لحورية. ولكنه استطاع أن يركن الكرسي المتحرك بجوار أحد القوارب. كانت تستطيع من موقعها ذاك أن ترى الموج يأتي صوب الشاطئ. مضى رشيد إلى قاربه حيث كان ينتظره 3 أو 4، وانهمكوا في تحضير القارب للإبحار. ولما صار كل شيء جاهزا عاد إلى الفتاة. كانت لحظات خلا إليها ليسألها عن سبب مخاطرتها بنفسها ومحاولتها الوصول إلى الشاطئ. إذ ذاك علم منها قصتها الكاملة. قالت له إنها خرجت من بيت عائلتها في راس الماء قبل الفجر. تسللت في غفلة من الجميع،
وقطعت كل تلك الكيلومترات التي تفصل المنزل عن مصب نهر ملوية. قالت إنها قرأت فيما مضى قصصا فيها ذكر لحوريات البحر. ابتسمت وأضافت أنها خالت نفسها واحدة من تلك المخلوقات العجيبة، وأن اسمها حورية قد لا يكون إلا تصديقا لما مضت إليه. ضحكت قبل أن تضيف: ولكنهم في البيت لم يرغبوا مرة في أن أصحبهم إلى البحر. كنت أراهم وهم يغادرون يحملون أدوات الاصطياف. كل ما أعرفه عن البحر ما أراه من كورنيش رأس الماء، وأنا أريد أن ألمس الماء وأن أعانق الموج وأركب البحر. ابتسم رشيد وقال لها: ألا تخافين ركوب البحر؟ لا. إذن استعدي لركوب البحر بعد قليل. حملها على ذراعيه، عاوده ذاك الإحساس العجيب وهو يحس بيديها تلتفان حول عنقه، ثم أجلسها في القارب. رأت البحارة بسواعدهم المفتولة يدفعون القارب إلى الماء، ثم لما طفى صعدوا تباعا وهم يبتسمون لها. بعد دقائق التفتت حورية إلى الخلف فبدت لها اليابسة بعيدة. نظر إليها رشيد فرآها تبكي. هل أنت خائفة؟ لا، ولكنني فرحة، لقد تحقق حلمي. أمضت حورية مع البحارة بضع ساعات. عصرا عاد المركب إلى الشاطئ. أنزلها رشيد، ولكنه ما أن بلغ المكان الذي ترك فيه كرسيها المتحرك حتى فوجئ بمجموعة من الرجال ينتظرونه. قالت حورية: إنه رجل طيب. لما وضعها على الكرسي قال وهي تشير إلى أحد الرجال: هذا أبي، ولكنه لم يأخذني معه إلى البحر أبدا. ثم انهارت باكية. حملت إلى سيارة نفعية كانت مستوقفة في نهاية الممر المطرب، وما لبثت أن توارت عن الأنظار. على مدى أيام عديدة ظل رشيد يحلم بتلك اللحظات المؤثرة التي أمضتها حورية برفقته والصيادين على متن قاربهم. كان يحس بسعادة كبيرة وهو يستحضر كلماتها: اليوم تحقق حلمي.